الصدقة أو تصدقاء باللغة العبرية هي من أهم الوصايا في الديانة اليهودية. كتب موسى ابن ميمون العالم والفيلسوف الأندلسي العظيم ابن القرن الثاني عشر أن اليهود يجب أن يكونوا أكثر حرصاً على منح الصدقة لأنها دليل على الانتماء إلى سلالة إبراهيم أبونا. في كتابه الشرعي مشنة توغا أي تكرار التوراة، وصف ابن ميمون 8 درجات من الإحسان يمكن للشخص أن يقدمها للفقراء من الأفضل إلى الأسوأ. أعلى درجة الصدقة هو إعطاء قرض أو فرصة عمل أو إقامة شراكة بين المانح والمحتاج، والهدف من كل ذلك هو إنقاذ الفقير من وضعه الصعب بشكل دائم. كما يقول المثل: أعطي الرجل سمكة وتطعمه لهذا اليوم، علم الرجل أن يصطاد السمك وتطعمه مدى الحياة. الدرجة الثانية من الصدقة هو إعطاء المال لفقير مجهول. حسب ابن ميمون، هذا يثبت أنه ليس لديك دوافع خفية في التبرع. وأضاف أن في بيت المقدس القديم في القدس كانت هناك غرفة خاصة يترك فيها الأبرار تبرعاتهم، وكانوا يأتون الفقراء فيما بعد ويجمعونها. الدرجة الثالثة من الصدقة هو عندما يعرف المانح الشخص الفقير، لكن الفقير لا يعرف المانح. وكتب ابن ميمون أن أكبر الحاخامات اعتادوا إلقاء الصدقة سراً على عتبات أشخاص كانوا يعرفون أنهم في حاجة إليها. الدرجة الرابعة من الصدقة هو عندما يعرف الفقير المانح، لكن ليس العكس. اعتاد بعض الحاخامات الكبار على وضع الأموال في كيس رموه وراء ظهورهم حتى يتمكن الفقراء من أخذ ما يحتاجون إليه دون الكشف عن هويتهم. في الدرجة الخامسة يعرف كل من المانح والفقير بعضهما البعض، لكن المانح يسلم المال للفقير قبل أن يطلب. الدرجة السادسة الفقير يطلب ثم المتبرع يعطي. الدرجة السابعة هو عندما تمنح الفقير أقل مما يحتاج، لكنك تفعل ذلك بابتسامة. أدنى درجة العطاء، يقول ابن ميمون، هو العبوس أثناء التبرع. ولكن ماذا لو طلب فقير المساعدة منك ولم يكن لديك ما تقدمه؟ في هذه الحالة، يقول ابن ميمون، استخدم كلامك. في بعض الأحيان يمكن أن تكون الكلمات المريحة في الوقت المناسب بنفس قيمة المال الحقيقي.